La bonne nouvelle du jour. La bonne nouvelle du jour نحكيو عليها ال week-end juste قبل العودة المدرسيه. تعرفوا مليح نهار العودة بعد العطلة هذه الجهات الاستثنائيه، نهار 9 ان شاء الله نوفمبر، يرجعوا الصغيرات لمقاعد الدراسه، لمدارسهم. والصغيرات في مدرسه في الحامه في قابس، كي باش يرجعوا باش يلقاو مفاجاة ساره جدا قاموا بها زوز معلمات في المدرسه. استغلوا فترة العطلة هذه في وقت باش يرتاحوا ويعملوا récupération، على خاطر تعرفوا مليح قديش مهنة التعليم شاقه ومتعبه، ولكن هما خيروا انهم يقعدوا quand même في المدرسة باش يقوموا بالتحسينات وتزويق وتزيين المدرسة والاثاث نتاع المكتبة هذيا. donc استغلوا الحجر باش يحسنوا من الوضع، باش الصغيرات كي يرجعوا يلقاو معناتها حاجات مزيانه، الدهن، معدات وغيره. كيفاش قاموا بالعملية هذه؟ كيفاش جاتهم الفكره؟ شكون اللي عاونهم؟ زعما على حسابهم الخاص ولا فما معناتها des dons كما نقولوا؟ مدام لطيفة عمر اللي هي استاذه مدارس ابتدائية تتدخل معنا مباشرة على موزاييك FM باش تحكي لنا على l'action هذه اللي قاموا بها. مرحبا مدام لطيفه. عسلامة يا ليندا. يعيشك يا لاله، مرحبا بيك. عسلامة وبيكم زادة وجميع مستمعين موزايك FM. يعيشك يا لاله، مرحبا بيك. donc مدام لطيفه، انت وزميله ليك كنت تحب نذكروا اسمها باش نشكروها زادة على المباشر. هي مدام افراح شامخ. مدام افراح شمخ. افراح شامخ. حبيت بركة قبل ما نبدا يعيشك باش نصحح، المدرسة هذه نتاعنا مدرسه شبان واحد بمعتمديه المطويه مش الحامه. آه، المطويه، باهي. انا المعلومة اللي وصلتني الحامه، ما باقي تابع ولاية جابس ولكن المطويه مش الحامه. ولاية جابس اي، اما في المطويه اي. شنو اسمها المدرسة؟ واحد. مدرسه؟ مدرسه الشبان واحد بالمطويه. الشبان واحد، معناتها اللي قريوا فيها يقعدوا ديما شبان ولا اللي قراوا فيها؟ اي بالحق، شباب على الدوام. ان شاء الله ديما شباب على الدوام، ويعطيكم ربي surtout القوة والجهد. شباب القلب، الحمد لله. justement، شباب في الحاجات اللي قاعدين تقوموا بها، تبارك الله عليكم. donc كنتوا كل صباح تخرجوا الطواول نتاع التلامذه ودهينه ومعدات وغيره. احكي لنا شنو الترميمات، التحسينات اللي قمتوا بهم، وكيفاش معناتها خذيتوا هالمعدات هذوما الكل، كيفاش شريتوهم؟ والله احنا اخذنا بادره كمجموعة من الاطار التربوي في المدرسه. بديت انا وزميلتي، هي قلت لك افراح شامخ، déjà هي قسمها وقع تزويقه في بداية السنة الدراسيه، انطلقت في بداية السنه. على حسابنا الخاص بالطبيعه. مدرسة نتاعنا تفتقر لبرشا حاجات. علاش قلت على حسابنا الخاص بالطبيعة؟ ماهيش بالطبيعة، معناتها هذه تتسمى حاجة كبيرة برشا، ويعطيكم الصحة، معناتها على حسابنا الخاص. علاش نقول بالطبيعة؟ أي، علاش نقول بالطبيعة؟ لأنه تعرفوا مدارس ابتدائية ديما ما عندناش budget، معناها ما عندناش ميزانيات، يعني الدولة ماهيش مخصصة لنا حتى ميزانية. العمل فيها يكون ديما عن طريق جمعية العمل التنموي في كل مدرسة. وهذا يكون جمعية العمل التنموي هذه تكون مجهودات من مدير المدرسه، اولياء، مجتمع مدني، كذا، معناها تبرعات، هذيك هي. donc احنا خذينا الخطوة هذه معناها من منطلقنا الذاتي، حبينا نحسنوا مدرستنا، حبينا خاطر كان باش نقعدوا نخزروا لها هكاكا donc مش يتبدل شيء. ماهوش باش يتبدل حتى شيء. خذينا l'initiative هذه انا وزميلتي افراح وبدينا احنا، وان شاء الله نعطيو القدوة لبقية الزملاء. ان شاء الله شوي شوي نبداو نتحركوا. ان شاء الله. وهذاك هو. هذا هو. قاعدين نشوفوا احنا في التصاور توا على ال vidéo live وانتم قاعدين تقوموا بالتلوين وبالدهينه وبالتحسينات. هو لما صورونا على غفلة احنا، والله مشينا ما في بالناش، معناها على اساس ما يسالش، ما فما حتى اشكال. واحد باش يدهن بحوايج باش يدهن بالحوايج اللي يجي، حتى بعد يمشيو بالدهنه، ما مش هذاك الاشكال. الفايدة في صفاء ونقاء النية والروح والمبادرة الطيبة هذيا. مدام لطيفه، معناتها انت قديت لقسمك الكل ومدام افراح كيف كيف، معناتها كي باش يرجعوا تلامذه ان شاء الله نهار الاثنين باش يلقاو حاجات جديده، الوان الطواول والكراسي مدهونين. كل شيء حاجة جديده، ريدوات، الطواول، تابلو مرسومه فيه على كبر الحيط. مازلت انا تابلو اليوم كملت في القاعة نتاعي، معناها مازلت كي كملتها لي اليوم donc. التابلو هذيك اللي فيها bateau؟ لا، هذيك في قاعة زميلتي. في قاعة زميلنا افراح، خاطر قاعدين نشوفوا فيها على انت شنو التصوير اللي عملتيه لهم؟ انا vu ورد خاطر على ال rosé كامل، donc هي اختارت ال thème تاع البحر وانا خديت الورد، معناها بحر وورد هكاك مشهد طبيعي. شكون كيفهم صغيرات هكا يلقاو تبارك الله الوان زاهيه ونوار وبحر وهما يقراو في ambiance كيما هكا. Vraiment يعطيكم الصحة مدام لطيفة ومدام افراح. ال message اللي تحب توصلوا يا مدام اللي justement معناتها كل الناس اللي في المدارس والزملاء وغيره. مشكورين انتم موزايك FM هي باش نحكي وانا من تفضل مدام. قدماء جماعة معناها خاصة اللي قراوا في المدرسه. مدرستنا مدرسه عريقة بناوها اهالي المطويه معناها بالساعد نتاعهم، بالاموال الخاصه، باعوا ذهبهم انسان المطويه باش تبنات المدرسة هذه، وعندها معناها تاريخ عريق وتعز علينا اهالي المطويه بالقدا. و donc الحالة اللي هي فيها توا الحق مستحقيه باش نمدوا لها يد المساعدة الناس الكل شوية شويه. احنا انطلقنا déjà في اشغال زاد حتى في الساحة نتاعنا. ونداء من هنا للاهل الخير معناها اللي يسمعوا فيا من اهالي المطويه واللي نجم يعاوننا للترميم وتحسين اي حاجه، حتى بالكلمة الطيبة يشجعونا ما يسالش. حتى باليد العامله، حتى باليد العامله، دهن، اللي هو بال matériel، اللي هو اللي يقدر على حاجة ماذا بينا. Donc المدرسة فاتحة البيبان نتاعها ان شاء الله للناس الكل، واللي يقدر باش يعاوننا في حاجه. احنا هنا عملنا الخطوة الاولى، نحبوا زاد حتى العباد تعمل خطوات تتشجع معناها. وخاصة الناس اللي قلت عليهم انت، قدماء المدرسة هذه اللي اليوم خلطوا نجحوا، اللي ربما عندهم الامكانيات باش يعاونوا، ما فيها باس يرجعوا للمدرسة اللي كانت عليهم السنوات الاولى في معناتها نجاحهم وال carrière نتاعهم. مشكورة جدا مدام لطيفة عمر، يعطيك الصحه. استاذ الله يخليك وبارك الله فيكم موزايك FM على اتاحة الفرصة هذه. يعيشك. مشكورين برشا. يعيشك لله، في كل وقت مرحبا بيك وربي يعينكم انتم زاد كيف كيف. مدام لطيفة عمر، استاذه مدارس ابتدائيه، تحية لزميلتك مدام افراح الشامخ وكل الزملاء اللي يقوموا. الحقيقة نراو احنا ملي في الصيف ومن في كل عوده مدرسيه ولا توها وحتى عطله، الاطارات الطبية تتطوع وحدها، donc على حسابهم الخاص. نعاود نذكر انهم قدوا الاقسام نتاعهم ودهنوا، عملوا على الحيط معناتها صور وقدوا كل شيء كل شيء، عاودوا دهنوا طواول والكراسي وريدوات والدنيا الكل باش الصغيرات بعد نهايرين، يعني يتعدى ال week-end هذا، نهار الاثنين يرجعوا يقراوا باش يلقاو الاقسام تاعهم في حله جديده. وهذا الكل بطبيعة في عوض يعديوا العطلة في راحه، اختاروا انهم يقوموا بالعمل هذايا ويعطيهم الصحة بالحق، مشكورين. كانت هذه la bonne nouvelle du jour اللي الحقيقة باش تفرح برشا صغار نهار الاثنين، ولكن زاد حتى من الاطار التربوي، وان شاء الله نراو هكا في برشا مدارس في ظل كما قالت مدام لطيفة غياب ميزانية للترميم والتحسين في المدارس نتاعنا. وان شاء الله ديما نقولوا الجاي خير يا ربي. باش نخرجوا مع حسين الديك، تعاودوا تلقاو الفيديو على ال page ساعة بساعة by موزايك FM. 5 موعد الاخبار وراجعين معكم. اختار اغنية وكلم.